نطق الصحيح بداك الشيء اللي فيه. تصنتوا معايا وراني ما غندوزهالوش وغنرد عليه. صح، راني ما ناكلش ماكله من عند امراة مغربية غير متزوجه، الله غالب. جارتنا مغربية جات راح عندها اختها من البلاد، جات عندها اختها من البلاد، حبوا يضيفوني على الماكله. كي قلت لهم لا، راني نخدم، ما نقدرش نجي، بعثوا لي plat كامل، plat كبير فيه الماكله. بصح انا متاكد اللي هذايا فيه السحور باش يعني نتزوج اختها. نحترمهم المغاربه، راهم خوتي بزاف واصدقائي واحبابي واهلي وناسي، بصح سمحوا لي، راني ما ناكلش ماكله من عند امراة مغربية غير متزوجه، ما ناكلش الماكلة تاعها، سمحوا لي، بالرغم اللي انا روحت من الخدمة وما تغديتش. بعثوا لي الدجاج. وانا هنا راه ما نخليش يدوز مرور الكرام الاخوان، وتصنتوا معايا شنو غنقول له، حيت هذا السيد هذا اصله من الجزائر، حيت هما مبليين كيشدوا الصف على الطوابر ديال اللوبيا والعدس والحمص وما مربينش في الخير. اجي نقول لك، المغاربة مربيين في الخير والخمير وكيكرموا الضيف، فهمتي؟ كيكرموا الضيف، داكشي عندهم في الدم، داكشي ترباو على والديهم وجدودهم. يعني انت هادشي هذا ما غتعرفوش كيفاش داير لك السحور، باش علمتي عليه انت داير لك السحور. هذاك غير الكرم ديال المغاربة والعطاء ديال المغاربة والجود ديال المغاربه، حيت المغاربة دايرين هكا كيكرموا الضيف. حيت نتوما هادشي كيجيكم غريب، كيقولوا كيفاش زعما صيفطت لي les plats ديال الماكلة ولا عطاتني بحال دابا مثلا باش نتغدى ولا كذا، وهكاك دايرين المغاربه، المعدن ديالهم داير هكاك. المهم اخوان، فرجوني فيه في الكومونتيرات وبارطاجيو الفيديو، وانا بغيتو يوصل له باش يرد عليا، وإلا رد عليا غتشوف الفاصل الاخر، غتشوف عاوتاني ديال القجم ويترجم ولا تلحم شي شرجم.